تكثرونا من الدعاء. واخيرا قررنا قرار كان صعب، ولكن هذا القرار اتخذناه. السلام عليكم، ونتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. فيديو تاع اليوم هو، تابعوا الفيديو وراح تشوفوا الفيديو وشنو هو. الفيديو تاع اليوم هو حبينا نشاركوا معكم فيديو. انا كما قلت لكم اي حاجة تملي راح تمر بينا احنا رايحين نشاركوها معكم. كما قلت لكم الشيء اللي وقع لنا والشيء اللي صار لنا حاليا، ونتمنى ان شاء الله تكثرونا من الدعاء. واخيرا قررنا قرار كان صعب، ولكن هذا القرار اتخذناه، وان شاء الله نخرج من الشيء لو صاري لنا. نتمنى ان شاء الله بالدعاء تاعكم رايحين ان شاء الله نتخلصوا من هذا الشيء اللي صرالنا. وكل اي انسان، كل انسان عنده حاجة ولا عنده مشكل، نتمنى ان شاء الله تسمى يتحل المشكل تاعو. كما قلت لكم واخيرا قررنا الشيء هذا صعب، صعب بزاف. اي انسان ما يقدرش تسمى يقرر هذا القرار، هو قرار صعيب صعيب صعيب. خممنا بزاف، خممنا يعني صح في البداية ما حبيناش، ولكن الله غالب، الله غالب. جتنا هكذا، لازم جتنا، يعني هي الشيء ماهوش من عند ربي، هو من عند الانسان. يعني حسبي الله ونعم الوكيل. قررنا، هو صح صعب. انا كي خمم هكذا نقول يعني مانيش صادقة نفسي باللي رايحين نديروه. اخترقش ما لقينا حتى حل، هذا هو الحل النهائي. ديما نخمم ونقدر هكذا نساعدوا العلاقة تاعي، والساعة نقول لا غالب لا غالب، ما عندي ما ندير. قررنا تسمى الانتقال الى منزل اخر. خممنا بزاف، وبربي ان شاء الله رايحين ننتقلوا. تسمى احنا رحلوا المنزل اخر، هو موش بعيد بزاف من المنزل تاعنا، ولكن ما لقينا واش نديرو. يعني حاليا انا رقيو كما قلت لكم، اللي يعرفنا وما اللي في يشوفنا وما اللي في يشوف القناة تاعنا، نظن الفيديوهات اللي فاتوا راهو شافهم، واللي شافنا جديد يابوني القناة وروح شوف الفيديوهات اللي حطيناهم تاع السحر. يا اخي حطيت لكم فيديو على السحر، سحرونا في التصاور ولقيناهم موجودين، لقيناهم موجودين توال الدار، فيهم سحر اسود. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي ان شاء الله وكيلهم على الشيء لو يديروا فيه، هو ما يخافوش ربي، وربي هو يعني كم يتوبوش ربي وما يصحوش الغلطات اللي يديروهم في الدنيا، ربي ماهوش رايح يغفر لهم وراح يغضب عليهم ليوم الدين. بسبب هذا السحر اللي لقيناه موجود قدام الباب قررنا نترك البيت. يعني الانسان ما يقدرش معيشة في الدار هذيك، ما يقدرش، ولكن البيت تاعو اللي زاد فيه وكبر فيه وتسمى صعيبة بزاف، صعيبة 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 صعيبة. ثم اللي تربى وثم اللي كبر، وال quartier تاعو ثاني تسمى صعيب باه يبدلو، صعيب بزاف بزاف باه يبدل البيت تاعو وراح يروح يسكن في بيت جديد. surtout يعني خصيصا كي يبدل البيت تاعو بالشيء اللي وقع له، هو مش راح يبدل البيت تاعو، يعني قرر يبدل هكذا، حاب يبدل، يعني يبدل البيت، يبدلو بالشيء اللي وقع بسبة السحر. الانسان عاد ما يقدرش يقعد مرة في البيت تاعو كما قلت لكم. عندنا نشوفوا حوايج في الدار تاعنا بزاف ولا غير بزاف، خاصة في الليل. حسبي الله ونعم حسبي الوكيل. الله ونعم الوكيل في اللي دار السحر. هذا ما نقدر نقوله، ما نقدر نقوله حتى حاجة. نتمنى اللي شافنا يدعيونا دعاء، ونتمنى ان شاء الله هكذا ولا اكثر، هكذا ولا اكثر، وباذن ربي سبحانه جل وعز شأنه رايحين نتخلصوا من الشيء اللي وقعنا. دعمونا خاوتي، دعمونا واكتبوا لنا في les commentaires الدعاء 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 الدعاء. ربي صبرنا ان شاء الله على الشيء هذا اللي رانا نشوفوا فيه، وربي صبرنا على الشيء اللي رانا نسمعوا فيه في الدار. قررنا نترك البيت انا واختي، نحوسوا على بيت اخر. هذا هو الحل باه نتهناو من الدار هذيك، نتهناو من المشاكل اللي راهم في ريسانا. عدنا ما نرقدوا، عدنا ما نديروا والو، عدنا غير نتخلعوا من الدار. هذا ما كان علاه ما نعرف في بالي. ما قدرتش نهضر خاوتي، والله ما قدرت نهضر. كما قلت لكم الانسان يتربى في منزل تاعو ملي كان صغير، وفجأة الدار هذيك يعود يشوف حوايج، يعود يسمع حوايج. يعني هو صح رقينا الدار وقال لنا الراقي راح كلش يفوت وكلش يولي لبلاصتو، ولا يفلح الساحر حيث أتى، وربي هو كبير، وربي راح يرجع الأمور إن شاء الله كما كانت، وكما كانت وأكثر من اللي كانت. هذه هي، حبينا نشارككم احنا أي حاجة تصرى وعدتكم باللي راح نشاركها معاكم. نتمنى إن شاء الله ادعيو الدعاء، قال لك الدعاء من بعيد دعاء مستجاب، دعاء الغايب مستجاب. ادعيو إن شاء الله ما يكون غير الخير. أنا نتمنى إن شاء الله البيت تاعنا، نتمنى ما نخليهش، نتمنى إن شاء الله يرجع كما كان البيت، البيت يرجع كما كان بكري، وخير من بكري. بصح الله غالب، من بكري بصح الله غالب. احنا لازم نخرجوا، يعني رايحين نكريو برك، يعني مانيش رايحين نشريو، رايحين نكريو. وعلى بالكم باللي الدنيا هذه صعيبة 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 صعيبة، ولكا غالي غالي بزاف. احنا رايحين نكريو، وهذه هي حبيت نخبركم باللي رايحين نغيروا البيت، وراح نشاركوا معكم كلش ان شاء الله، وكيف راح ننتقلوا للبيت، وكيف ونعطيكم ان شاء الله للبيت الجديد. وهذه هي، ونتمنى ان شاء الله اللي شفنا جديد يابوني القناة، اللي شفنا جديد يابوني القناة، واللي ما اللي شفنا يدير j'aime للفيديو. ونتمنى الحكاية تاعنا، نتمنى الشيء اللي وقع لنا راح تديوها عبره ان شاء الله. واي انسان ما يغلطش، اي انسان ما يخدعش خوه المؤمن. الدنيا ماهيش دايما وفانيه، وكل نفس ذائقة الموت. ونتمنى كل انسان يخدع خوه يولي الطريق ويتوب ربي. واي انسان عنده مشكل ولا عنده اي حاجة صارت في حياته، نتمنى ان شاء الله تتفك وتتحل ان شاء الله، ويولي حياته الطبيعية ولا خير من كانت، خير من اللي كانت. وهذه هي، نحبكم ونموتوا عليكم، وما تنسوناش خاوتي الحباب تاوعنا، ما تنسوناش بالدعاء الدعاء الدعاء. واللي شفنا جديد يابوني القناة، واللي ما اللي شفنا يديرنا j'aime، وتهلاو في روحكم، ونموتوا عليكم. bye bye.